هل تعاني من تواجد الطيور على منزلك؟ هل تأذيت من فضلاتها؟ هل تعاني من تواجد الوزغ أو ما يسمى بالبرص أو غيرها من الزواحف في حديقة منزلك؟ هل أنفقت أموالا طائلة لمكافحة الطيور والحشرات الزاحفة؟ وجدنا لك الحل المناسب مع مؤسسة الآفاق الإعمارية، علم من المهنية والحرفية في مجال حماية المباني والمنشآت الخاصة والعامة من الطيور والزواحف. تقدم لكم الآفاق الإعمارية النظام الكهرومغناطيسي من الصانع الفرنسي. يركب النظام في جميع الأماكن التي يوقف بها الطيور ليولد صاعقا منخفضا لطرد الطيور، وعند تسلل أي من الزواحف مثل الثعابين أو الوزغ أو ما يسمى بالبرص إلى حديقة المنزل يتم قتلها تماما. النظام آمن على الطيور والإنسان ولا يغير المظهر الجمالي للمباني. للاستفسار أكثر يرجى التواصل على الأرقام الظاهرة على الشاشة.